Won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you? بدينا اليوم ب vlog جديد ويوم جديد ويوم امل وايجابية ان شاء الله علينا وعليكم. اول شيء حسويه من الصبح، راح ارفع اليوم فيديو الدعم على القناة الثانية. خليه هو يرفع ونطب ناخذ دوش. من باب الشقة هسه رايح اغير، احاول انه اغير ال card مالتي مال باص، اغير اسمي بيه، شوف حيقبلون يغيروا لي إياه او لا. بعدها ناخذكم فرة، الجو حلو اليوم، خليكم وياي. الله على المنظر المخيف، ما اعرف ليش بس اخرب على هذا المنظر. يعني اني يوميا اجي من هنا انزل هيجي على مود اشوف هذا الشارع، منظر حلو، ما اعرف لان هيجي صاير على علو والعماير من هنا ومن هنا وعمارة بصفك. شوف او جدي مو حاتة ولا اللخ، جدي بيبية. خلي تروح نصور لكم. الله على المنظر الخرافي. اليوم ماكو نادي طبعا، صار اليوم اتمرن، اليوم عطلة. اليوم شنو نقضي بالشارع لان الجو حلو، واوروبا نادرا ما نشوف الجو بيها حلو. هاي الشركة مال تيكتات، ما اعرف حيغيروا لي إياه لو لا، بس اجرب حظي. مثل ما توقعت ما قبل. فوت هنا اخر شيء، صار لي اسبوع ادور عليه. ما لقيت شيء اللي اريده. okay، شوكم رجعت وياكم. خل اسولف لكم شيء. الفلوقات اللي تشوفوها هسه والفلوقات اللي راح تشوفوها هي جزء من حياتي، جزء بسيط، يعني هاي مو حياتي كلها. احاول انه اعطيكم الجزء الزين من حياتي، الجزء اللي يمكن اذا شفتوه انتم تغيرون من نفسكم، لان هي تبدي هيك، يعني لا تفهموني غلط، بس هي تبدي هيك. انت عندك هيك، من تشوف الشخص المقابلك وصل وصار هيك، فانت تلقائيا راح تحب انه تطور نفسك، لان ما تحب انه تظل واقف بمكانك، لان الحياة تتطور. هنا المجتمع متطور، هنا الحياة متطورة، هنا الماكينة ما صاحب ما صرف عادي جديدة، كل شيء ما بيها، شالوها ذبوها حطوها جديدة، نفس المواصفات بس بيها في الشغلات تختلف. ليش حطوا هاي بدالها؟ لان الزمن دا يتطور، العالم دا يتطور، الحياة تتطور، فلازم هم يظلون بمستوى التطور، ما يرجعون لي ورا وما يظلون واقفين. فاحنا همنا لازم هيجي، انا اطلع الزين بحياتي. يمكن انت فاقد هذا الشيء، راح تتعلم من هذا الفيديو اللي راح تشوفه، واني اتعلم من اللي احسن مني. ما به شيء واحد انه يتعلم، بس المهم انه انت تكون قوي وتقول ماكو شيء مستحيل، وتحول ال negative الى positive. خلنا نصعد نروح البيت. جعت اني اليوم، جوعان، افتريت هواية وكل شيء ما سويت اليوم والله، يعني ما غيرت الاسم بس اهم شيء جبت هاي التثرم البيض السلك. يلا اشوفكم بالبيت. تسأل شنو هاي الاكلة؟ هاي الاكلة ما اقدر اقول لك انه هي برياني، ولا اقدر اقول لك انه هي اكلة انا شايفها. هاي اكلة انا مسويها، اللي هي بصل ودجاج وحطها بيا التمن، بصل دجاج تمن. شوفكم اياها هسه. الجو يموت، بس هو شوية عالي، فحيطلع صوت هسه مو واضح. هنا رايح اغسل هدومي. انا اغسل هدومي برا كل اسبوع، اجمعهن واوديهن مكان اغسل الهدوم، فاليوم يوم الغسل. بس بقى يعني مو منظري يرد الروح، ما اعرف ليش، بس يعني انزل هذا الدرج ابغى قدامي ارتاح. ايه، هم نسيت المناظر، نسيت الشيء الوحيد اللي اضوج من اطلع واشوف نفسي انه انا ناسي. الساعة 11 بالليل، هستوني رجعت، هاي راجع للبيت. الدنيا طبعا ليل هسه، وان شاء الله هسه حصعد واسوي editing للفيديو. حاب انه بهذا الفيديو بالنهاية انه اقول لكم اني هاي اليومين اللي مرت علي سويت بيها فلوقات احلى يومين عندي. ارتاحيت، ما اعرف شنو السبب. كنت خايف هواية من انه اسوي فلوقات وحياتي راح تباح كلها على اليوتيوب، فشي كنت مستغرب له. بس حاليا متندم انه اني مو من قبل مسوي فلوقات، فان شاء الله يشوفوني يوميا ب vlog جديد. باكر انا همين ب vlog جديد. اهم شي حاب انه تدعموني شباب، لان بدعمكم راح ابدع اكثر، راح اشتغل اكثر، وراح يشوفون مني اللي ما شايفيه. هسه دعموني ب like، subscribe. لاخوكم عمروش، اشوفكم باكر.